قبل ما نبلش خلينا نحكي عن الكنافه. انتوا كنتوا عارفين انه الكنافه ما بتنعمل بالفرن، الكنافه بتنعمل على النار بالقلب، الفرك لتحت، الجبنه لفوق، واول ما تنطبخ بترجع تنقلب. هول قصص بالكنافه، مشان هيك الكنافه بالبيت غير شيء بالمره. هيدا هي الصينيه، اذا بدنا نعملها على النار بدنا نار مدوره بتبرم ما تحترق بولا محل. مشان هيك اليوم رح نستعمل بيركس عادي ازاز تنعمل كنافه على طريقتنا. الكنافه او معموله خشنه او معموله ناعمه، نحن بلبنان بنعرفها ناعمه يلي هي معموله من سميد، واجمالا يمكن ما بتعرفوا من كعك مكسر. رح نعطيها التويست تبعنا، رح نعطيها الخلطه تبعنا، رح نعطيها نفس البيت، وان شاء الله بتعجبكم. الكنافه على طريقتنا مشوار ببلش بمطبخنا. شو رح نستعمل؟ رح نزيد لها للكنافه مسكه، زبده، كورن فليكس للقرش الغير شكل، الخبز اللي رح نستعمله هو للفرق فوق، هيدا اللي بتشوفوه بالكنافه وبيعطيه لون المحمص، نوعين جبنه بيناتهم موتزاريلا بتعطيها الالاستيسيتي المخطه اللذيذه، والعكاوي اللي بتعطيها النفس اللبناني، سكر، حليب، سميد اكيد، ما زهر وما ورد. يلا بلا طحنك حنا شغل قلبي. رح نبلش اول شيء بالخبز، الخبز كله بفوت بحيالله خلاط عندكم اياه، مولينكس، بلندر، بنزيد عليه الزبده وبعد شوي الكورن فليكس. الخبزه بدنا نحولها تصير شوي مثل الكعك لتتحمص وتعطي القرش بالكنافه. هيدي الكونسستنسي اللي عايزينها، بريد كرامز مثل البودره، هلا بيتحمصوا على النار بيعطونا شيء غير شكل. بدي ارجع رد الخبز، زيد عليهم زبده شوي شوي واخلطهم تيعشقوا مع بعضهم. من بعد ما انخلطوا منيح رح ارجع ازيد هلا كورن فليكس وابرمهم يعني اقل من 10 ثواني بس تيرجعوا يفوتوا ببعضهم. كورن فليكس، خبز، زبده، يطلع شيء اخوي. نطبخ ومندرس كله مع بعضه. Cinéma, on voit c'est fort. Les élèves actifs. صاروا جاهزين، حطهم على جنب ونبلش نحضر الجبنه. قالب عكاوي كامل رح ابرشه، ارجع احطه بالمصفيه ليصفي ميته، بهالوقت نكون عم نحضر الحليب. المسكة دايما بدها سكر، ما بحياتكم تطحنوها وحدها لانه بتعلق وبتلزق. نكزة سكر، شوية طحن and we're good to go. بنزيد الحليب مع زهر، موارد، سكر وسميد. بنحطه على النار وبنحرك لحديت ما يجمد. من بعد ربع ساعة تحريك قسيت، صارت شوي مثل الكاسترد، صارت جاهزة تنحط على الصينية. عكاوي، موتزاريلا، تحضروا المكونات، صار وقت التركيب. هون مثل ما قلنا عنا الخبز مع الزبدة، هون عنا الحليب مع السكر ميلي، وهون عنا نوعين جبنة. رح نبلش بالدور مثل ما بتشوفوا الكنافة بالمحلات بس بالقلب من تحت لفوق. نبلش أول شيء بالعجينة يلي هي رح تشوفوا الكنافة اللي بتعرفوها بس بالقلب من تحت لفوق. بنغطي فيها كل الصينية. خلصت حضرت. هلا شفتوا كيف قسي؟ صار مثل الكاسترد. تعزيت فوق الجبنة، اخلطه كتير بسرعة ودغري بحطهم بقلب الصينية. الريحة بتفتح الشهية والقبلية، ريحة المزهر، الموارد، الزبدة. and here we go. صار عنا تركيبة الكنافة اللي بتشوفوها دايما بس بالقلب، يعني الفرق تحت والجبنة فوق. حمينا الفرن على 170، هلا بنفوت بننطر نص ساعة وان شاء الله بناكل شيء غير شكل. على القد. هيدي كنفتنا خلصت، جبنة من فوق
فرك من تحت او خبز محمص كورن فليكس، يعني بالقلب بس مثل ما بتشوفوها بستريت فود. هيدي الكنافه بطريقه اعتياديه كنتوا شفتونا اخذت معلقه او شيء وقصيت شقفه وطلعتها. عبالنا نلعب لعبه ما بعرف رح تزبط، رح نعيشها سوا لاول مره. رح نقلبها تنشوف اذا بيطلع لنا شكل الكنافه اللي معودين عليها تشوفوها بمحلات الحلو ببيروت او حيالله محل بالشرق الاوسط. رح تزبط ما بعرف. يلا ريدي؟ زبطت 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 زبطت. قلتلك رجي زبطت. واو واو. كنافة 100% هوم ميد، معمولة شكلها اكزاكتلي مثل ما بتاكل كنافة برا. محمص اوه ماي جاد. دقيقة يلا صار وقت نطلع صورة فيها. أول شيء. يلا صورة أول شيء. كنافة غير شكل غير شكل غير شكل، ريحتها بتاخد العقل، المسكة، المزهر، الموارد، الجبنة الدايبة، تحميصتها اف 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 اف. يلا صار وقت ندوق. بذكر انه هيدي الريسيت مش موجوده ولا محل على الانترنت، نحن فبركناها وبنصحكم كلكم تجربوها. في عندكم حلين بعدين او قطر، يعني ما رح نعلمكم تعملوا قطر، شويه سكر، مي، مزهر، موارد، او اذا بدكم فيكم تستعملوا جريب سيرب يلي هو عصير العنب، شوي مثل الميبل سيرب الكندي. شويه قطر. and here we go. واو. بتعقد شوية اسيدتي بالجبنة، سويتنس كتير خفيفة كتير لذيذة، تقرقش من فوق ولا ألذ من هيك. اوه ماي جاد، يعني حسيت حالي ظهرت من البيت، نزلت على صيدا، برمت بالشوارع القديمة، طلعت على طرابلس، اكلت حلو وانا وبعدني بالبيت. ريسيت كوبي بيست مثل ما فيكم تاكلوها برا، بعد احسن، اغنى، وما راح اقول بعد اطيب كمان. 100% هوم ميد، فيها نفس، فيها حب. يعني بعتذر مش عم بحكي عن اكلاتي، بس انه هذا الاحساس اللي عم بحسه امبرسيف. الوعي بكير ولا احلى من هيك، بتوقعوا كتير بكير مثلا على الساعه 5 الصبح وبتحسوا حالكم على الساعه 9 مثل كانه خلص النهار. يلا نهار احد الصبح وعينا بكير، واول شغله عملناها على المطبخ رح نعمل اليوم فلاورلس المند كيك. هي صبتها. يلا فلاورلس المند كيك من مطبخنا. هاي اليوم رح نعمل الفلاورلس المند كيك. اليوم رح نعمل فلاورلس المند كيك، كتير هين بسيط، مكوناته قليل، ولما بنخبزه بيطلع كتير مويست، بينسكب مع مربى المشمش. مكوناتنا لليوم: سبراي للصينية، بيض، سكر، كوكونات، المند اكستراكت، ملح، المند فلاور، زبدة، والمند فليكس. شو هو الالمند فلاور؟ ببساطة هو لوز مقشر ومطحون. الزبدة بدها تكون مدوبة ومبردة، بيطلع شكلها مثل المايونيز. رح منبلش نخلط المكونات الناشفة: المند باودر، كوكونات، سكر، والملح. بالتاني كاسة بدنا نخفق البيض، المند اسنس، بخلطهم منيح وبزيد عليهم الزبدة. منزيد هالخلطة على المواد الناشفة ومنخلط. عم نحمي فرننا على 180. هلا بدنا نرش الصينية بزيت او زبدة.
كثير مهم نحط لها بيكنج شيت بالكعب. وفي شغله تعلمتها انا عن جد من بعد ما خبزت هالجاتو كذا مره، ضروري نحط لها بيكنج شيت على الطرف لانه الطرف تبعه بيحترق بسهوله بالفرن. اوكي، اول بيكنج شيت على الكعب، وثاني بيكنج شيت على الطرف. هيدا الجاتو رفيع وما بينفخ. من بعد ما نسكبه هو جاهز، ناخد الالمند فليكس ومنغطي الوش كله بالالمند فليكس. هلا على الفرن ل 35 دقيقة. نص ساعة بالفرن وخلص. بنشيل الورقة. بنشيل الورقة وهلا بنشيلها من تحت وبتشوفوا قد ايه سمكه وقد ايه لذيذ. انا كسرت شو على الطرف. ما تعطي لهن بسيطة. رح نخترع سوا اليوم تارت بالقريشة. مكوناتنا: قريشة، لوز، شوكولا، قرفة، ملح، بيض، سكر بودرة، زبدة، طحين وعسل. عسل بلدي والقريشة. قريشة هو نوع من الجبنة اللبنانية يلي بيشبهوها للريكوتا الطليانية. بنبلش نحمل الفرن على 180. رح نحضر أول شي البات سابلي، طحين، سكر بودرة، ملح، قرفة، وبنخلط المكونات الناشفة، البيض، ومنزيد الزبدة. لأن الزبدة قاسية البات بريزيه بتنخلط بالإيد. عم نحضرها تنفوتها على الفرن. هلا بنبلش بناخد شوكة وبنبخشها كلها. برجع بزيد عليها حبوب الفاصوليا تما تقبقب بالفرن. تقل الفاصوليا بخليها جالسة. ننطرها 10 دقايق تتنشف. منشيل هولي. هلا منخزقها. حطينا الشوكولا بين ماغي تندوبه ونرجع بنسكبه جوات التارت. صار وقت تفوت على البراد لنص ساعة وبنرجع بنكمل. عم نحمص اللوز. بلشت بالقريشة. الشوكولا جمد، التارت سقعت. رح افرش القريشة على كل التارت
صار وقت العسل. الاختراع كان او الفكره اجت من عسل، قريشه، شوكولا، وتحت البات سابلي، واكيد عايزين القرشه، فعلى الوجه رح نحط اللوز يلي هلا حمصناه نحن بالبيت. صار وقت الحقيقه. واو، هيدا اللي حلمنا فيه. رائعة رائعة رائعة. البات سابلي بتعطيها قرشة صغيرة، بتاخد العقل، سكرها على القد، الشوكولا القرشة وبعبي التم، القريشة خفيفة هوا، منا دلعة ابدا، منا كريمي، بالاخر اللوزات والعسل هو بيعطي كل السويتنس اللازمة. بالانس رائعة. بليز جربوها واعطونا رأيكم. هيدي العلبة تطورت مع الوقت. بتذكر نحن وصغار كانت مربعة أعلى، كانوا يجوا كلهم بكيس واحد. مع الوقت تطوروا، صاروا يجوا بكيس وحدهم individual تما يتشوا. عم بحكي عن بسكوي أشهر من أن يعرف. ما بعتقد لبناني بالعالم ما داقه، ما عنده إياه بالبيت. ما بعتقد ولا واحد منا بطفولته بعدنا لهلا ناكل بسكوي مع راحة. اسمه 3 خمسات أو اسمه بسكوي غندور، اسمه الساينتفك يعني اسمه المعترف بالعالم اسمه بسكوي ماري. يعني اذا ما لقيته من هالعلبه فيكم تجيبوا ماكفيتيس او غيره. بعتقد هو بغنى عن التعريف، منه عايز دعايه. بس اليوم رح نستعمله تنعمل الكيك او البسكوي يلي كل ستات العالم بتعرفه، يلي هو بسكوي شوكولا ليزي كيك. عرفتوه؟ هذا البسكوي اللي فيه كثير زبده، فيه كثير شوكولا. نحن اليوم رح نعمل تشالنج، ريسيبي 1 فيرسس ريسيبي 2. بسكوي تبع غندور. يلا بنبلش. بحق لك بوحده، الباقي بدي اكلهم مع راحه. كيف وحده؟ وبدك تعمل جاتو؟ قد هي إلك. اليوم عندنا 2 رسات بسكوي او شوكولا. رسات تبعت امي ندى، ورسات تبع صاحبتي روبينا. امي بتستعمل الشوكولا مثل ما هو، روبينا بتستعمل الكاكاو. رح نعمل الاثنين وقولوا لنا اياها بتفضلوا. مكوناتنا عند ندى: شوكولا، سكر بودرة، زبدة، بيض، فاني، بيسكي أو حيلا نوع مشروب، وبسكوي ماري. مكوناتنا عند روبينا: كانولا أويل، كاكاو، كوندنسد ميلك، بسكوي ماري. هون في 6 مكونات، هون في 3 مكونات، هون فيها أكيد وقت أكثر، شغل أكثر، هون أقل. مين رح يربح؟ عند ندى بدنا نعوز نولع على النار. زبدة وشوكولا. بنزيد السكر، بيض. رح نتكل على حماوة الشوكولا والزبدة أنها تطبخ نوعا ما البيض. هيك هذا البسكوي ما بفوت على الفرن. بنزيد البسكي إذا بدنا ألكول والفاني. بنكسر البسكوي. كمية البسكوي على النظر والإحساس. بنحط شوي، نحط كل الشوكولا فوقهم، نخلط ونقرر إذا لازم نكفي بهول أو لا. لكن استعملنا 3 باكيتات هون. نرجع بناخد حالة قالب بفوت على الفريزر، بنحط له ورقة لحمة وبنسكب فوقه. صرنا عند روبينا، بنبلش كوندنسد ميلك، كاكاو، وبنخلط بمعلقة خشب. قبل ما تصير هيدي الكونسستنسي اوعى حدا يفكر يحط زيت، بنرجع الزيت بنحطه شوي شوي. مامي تي بتاكل بسكوي وشوكولا.
بدنا نخلط شوي شوي البسكوي لانه التكستشر اقسى بكتير. هون كمان استعملنا 3 باكيتات. هون عنا البسكوت الشوكولا تبعنا ده، هون تبع روبينا، رح نحطهم بالفريزر هلا وننطر بالقليله ساعتين. طلعنا 2 روسيت، وحده فيها كاكاو لونه اسود، وحده استعملنا لها شوكولا اوليه يلي هو شوكولا بالحليب طلع لونها اكثر براونش. وحده فيها بيض، فيها زبده، شوي جورمي ستايل، وحده اسرع اخف، ونحن عم اصلا انتبهنا بفرق بالقرش. يلا بنبلش اول شيء نشوف البسكوي الكونسستنسي تبعه اذا قاسي او لا، بعدين بدو بسكوي بعدهم قاسيين. قشطة عظيمة، سكره خفيف، طعم شوكولا بالاخر. فيري نايس. روبينا مبيضتها. شوي قلب كراميل، مع انه كان احسن لو عملناه بشوكولا نوار، بس حبيت هيك شوي كان واحد عم ياكل كراميل. واو. الريحة، الطعمة، البالانس، انتبهتوا البسكوت ما عم بيقرش لانه الشربين مزبوط كل الانجريدينتس، اطرى بكتير. فيني اقول اثنيناتهم بياخذوا العقل، واحد جورمي ستايل، واحد ستريت ستايل، واثنيناتهم فعلا توب نوتش. عبيكم جربوا اثنيناتهم، بليز خبرونا. دي انا راجع. unbelievable فيه ريحه، فيه طعمه، فيه فيناس مش معقول. وهيدا سكني بين المدرسه. توب، جريد اختراع. نهار جديد بالمطبخ، واليوم عبالي اعمل شي فيه شوكولا، بس قبل ما نبلش ترويقه مثل ايام نحن وصغار. طيب انا باكل، هي بتحضر، وبنقلب على النهار. خلصوا، صار فينا نبلش. صار فينا نبلش. خلصت 2. صحتي؟ يلا. مكوناتنا لليوم: سكر بودرة، شوكولا، زبدة، ملح خشن، فاني، زنجبيل طازة، كاكاو، جوز الطيب، زنجبيل بودرة، كبش قرنفل، طحين، بيضتين. اليوم عم نعمل شوكليت جينجر براوني، يعني براوني بالشوكولاتة والزنجبيل. بنحمل الفرن على 160 درجة. بالمبدا لازم نستعمل دارك شوكليت، بس نحن نستعمل كل الشوكولا اللي بقيوا من العيد، كل بيض العيد، كل البيض الكبار اللي وصلوا لنا رح نستعملهم، فهون رح نعمل روسيت بميلك شوكليت. It's a one whole recipe. شفتوا كل هالمكونات،
رح ناخد الزبده والشوكولا ندوبهم على النار بالطنجره، بنشيل الطنجره عن النار، بنحطها هون، بنكمل خفق كل المكونات، نسكبهم بالصينيه وبتفوت على الفرن. 1 بول ريسيبي. زبده، شوكولا، هولي بس على السخن والباقي كله على المسقع. نار خفيفة، نار كتير خفيفة لما الشوكولا يلدع ويلزق. سكر بودرة، طحين، كاكاو، فانيلا، تبشق قرنفل، زنجبيل، جوز الطيب، ملح والزنجبيل الطازة. هاي الكونسيستنسي كريمي، وهلا صار وقت نحطها بالصينية. ثلاثين دقيقة بالفرن، ببلشوا هلا. صار قاطع نص ساعة، نفخ مثل ما لازم، تحمص شوي على الأطراف. نص ساعة هالقد، طلعوا اللون قديش حلو. نفخ نقزة، مع انه ما فيه ولا بيكنج صودا ولا خميرة. بعتقد بعده هيك مولتن من جوا. سو اكسايتد، ما رح خليه يسقع كثير. شوي يفتر، بناكله سخن. ما تدق. كنت متحمس بدي اكل. انا خليني افرجيكم بس كيف لازم يكون فيه هواء بقلبه، هيك يكسر على الاطراف. من واو قديش طالع. انا هون. اعطني تعال لبرا. ريحة الشوكولا. واو بتدوب مثل الزبدة. نكزة مستوية من تحت تعطيها هيك احساس العجينة. واو بيطلع بالكم هيك تلحسوا شفافكم بالاخر قد ما طيبة. خفيفة، لذيذة، سريعة، بأقل من ساعة. جينجر. جينجر وبس، جينجر واحساس شوية الملح والسكر والشوكولا. ما تخبري الاولاد، رح خلصها وحدة بنعملهم شي تاني. في شي اليوم ما عم صدقه، نال قررت تعطينا الروسيت تبع البراونيز. نال تعطيكم كلكم روسيت المخبيطة تبع البراونيز. واو زايد المحبة بالايام. يلا براونيز تبع نال، شوكليت براونيز، دبل شوكليت براونيز، هاو اتس ميد. مكوناتنا لليوم: سكر، بيض، زبدة، شوكليت شيبس، طحين، ملح، كاكاو واوريو. وهلا نيني فاني. منبلش ناخد توشت بفوت على الميكروويف، منحط جواته السكر، الزبدة، الكاكاو والملح. منفوتهم على الميكروويف، مندور الميكروويف كل 30 ثانية تدويرة، منحركهم، بنرجع منحط 30 ثانية. ما تحطوهم فرد صحبة بيحترقوا. تاني 30 ثانية. ما بقى عايزين ندوب. هلا عم نخلط من بعد ما طلع من الميكروويف. منجرب نزيدهم شوي ما يكونوا كلهم سوا.
بنزيد الطحين، شوكليت شيبس والفانيليا. خلطه ليكل تكستشر، منا رخوة، ما كتير خلطناها، لازم تضلها سميكة. وهلا صار وقت نسكبها بالصينية. نسكب نص البورشن ومنحط الاوريو ونرجع منكمل. منكسر الاوريوز، منكمل سكب بقية البراونيز. هيدي البورسيون البراونيز تطلع 12 براوني، بناخد 12 اوريو ونحط وحدة على كل بورسيون تا كل واحد يطلع له. خلصنا، حمينا الفرن على 180 درجة، رح نخبزهم ل 40 دقيقة. طيب دوبان شوكليت فudge بالنص، ولا قطرة من هيك، ما بدها حتى واحد يعلكها، تفرط فرد بين الايدين. بتحرك المشاعر وطيبة سخنة أكثر من مسقعة. روعة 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 روعة. ماستراي سكرها كتير خفيف، شوكولا قاسي بيقرص، امبرسيف. يلا جربوها وخبرونا. كتير طيبين، كتير كتير كتير. صار لي عم بكره عم فكر، إذا بدي زعل حدا بزعل مرتي أو بزعل مرت عمي؟ سؤال كتير صعب وما لقيت له جواب. anyway خلينا نبلش وبعدين بنشوف. اليوم رح اعمل تشيز كيك، بس مش حيلا تشيز كيك، تشيز كيك تبع مرتي اللي بحبه كتير، تشيز كيك تبع مرت عمي اللي ما بسترجم اقول اني بحبه كتير. تشيز كيك 1 versus تشيز كيك 2، هيك بتكون عملتوا ريسيبتين out of millions of recipes online، بس رح ننقي اثنين كل واحد بنقي لعبه اللي يعملها. يلا تشيز كيك تشالنج ببلش هلا. ريسيبتين يمين يمين وشمال. خليني افرجيكم الفرق بين الاثنين وانتم بتنقوا لعبالكم تختاروها. رح نبلش بهيدي الميله. بالتشيز كيك نمبر 2 استعملنا لبن، لبنه، شويه حامض، شويه طحين، فانيلا، 3 بيضات، سكر، اكيد البسكوي، مربى، واستعملنا مربى وطنيه لبنانيه اللي هي مربى نجاس. وهون اذا انتبهتوا في عنا كيري، ما استعملنا فيلادلفيا، الكيري فيها نكزة حموضة تانية، وإذا ما لقيتوا فيلادلفيا بالسوق هيدي هي. بأول ريسيت المكونات هن زبدة وسكر، بيضتين مش 3، في فاني، ستارتش أو أميدون، هون في عنا جبنة فيلادلفيا، عنا قشطة تبع نسلة 2، ورح نستعمل مربى الفريز، وانتوا إذا بدكم فيكم بدل حيلا مربى تستعملوها أو تستعملوا شوكولا. 2 ريسيبيز مختلفين كتير، هيدي بدها تقريبا 45 دقيقة، هيدي بدها تقريبا 25 دقيقة، فرح نبلش بوحدة قبل الثانية، بنفوتوا ورا بعضهم على الفرن. على الندى بنبلش بالباز، حط البسكوي، بنزيد الزبدة وبنطحن. تقريبا 3 دقايق تينطحنوا كلهم. رشة زيت أو زبدة، بنمدهم بإيدينا أول شي، نرجع بناخد معلقة لنقدر نعبي الكاف مظبوط،
وهلا بتحط جواتها 18 حبة كيري. رجعنا منزيد البيض، الفانيليا، ومنبلش خفق. لبن، اللبنة، حامض، طحين، والسكر. حمينا الفرن على 175 درجة، رح نحطه بده تقريبا نص ساعة. بس عندي نصيحة لكم كتير ضروري تحت هالصينية تحطوا صينية تانية، لأنه البعد تبع التشيز كيك فيها زبدة كتير، ولما ببلش تحمى من النار ببلش ينقط الزبدة، وإذا نقط بكعب الفرن الدخنة والروايح بالبيت بده نظيف. خلصنا من عند أمي، هلا عندي تيجي ستيك، زبدة، مرش الصينية، نعمل الكراست. إذا انتبهتوا هون في زبدة أقل، ببين من اللون من التكستشر. منبلش بالفيلادلفيا، عم نخفق الفيلادلفيا، رح نزيد بيض وفانيليا، قشطة، منزيد السكر والنشا. هون منعوز نمد بالمعلقة لأنه في فرق بالكونسيستنسي، أسمك بكتير. شو حلوين عقده طلعوا قديش حلوين. مربى نجاص حبة حبة منقوعين بقطراتهم. واو، سكرهم بياخد العقل. بدهم لفة خبزة، شوي جبنة بيضة، رح نستعملهم تنعمل فيهم توبينج تبع التشيز كيك. يلا على البلندر. ما بدها شيء، مثل ما هي بلندر اقل من 10 ثواني. مربى الفراز لانهم مشدودين ما فيهم كتير مي، اقل من 10 ثواني وبيكونوا جاهزين. ما بدهم غلي، ما بدهم شيء زياده، ما بدهم جيلاتين. تشيز كيك ندى أخذ 50 دقيقة على 175 درجة. التشيز كيك تبعولي رح ياخد حوالي 50 دقيقة على 210 درجة. من بعد ساعتين بالبراد صاروا جاهزين وريدي ينفكوا. نقصهم، نستكشفهم، ونشوف اللايرنج تبعهم. مرتي حماتي، مين رح يربح؟ رائع رائع رائع، لايرنج كتير حلو، محمص نكزة على الأطراف. سو اكسايتد نقصه. السمك كمان محمص منيح، مبين هيك فيري ايري، فيه هوا اكتر. واو اكسايتد نقص. رائع، سميك، غني، عظيم. هيدا أول واحد.
ارق شوي، ابيض اكثر، دنس اكثر، شادد على حاله اكثر، كمان القرشه من تحت، شكله كثير حلو. قاسي شوي من فوق، قرشه صغيره من تحت. بيرفكت. سويتنس على القد، طالع طعمة المربى بالاخر، كريم تشيز كثير لذيذه، ميكس كثير لذيذ، خفيف لانه نزد له لبن ولبنه، قرشه من تحت، زبده عم تحسوا فيها، فيري نايس. كريمه اكثر، سلس اكثر، فريز من فوق عظيمه، زبده عم تحسوا فيها. بلشت الفيديو بسؤال كثير صعب. مرتي، حماتي، ما بسترجي اقول عن حدا عاطل، اثنيناتهم بعقدوا، بس فضلت انا مرتي. فيني ضلني بالبيت. بتحداكي، فيك تعملي كيك ببول واحد؟ مكوناتنا: كاكاو، طحين، سكر، بيكنج صودا، بيكنج باودر، بيضة، ملح، زيت، وباتر ميلك. شغله كتير مهمه، الباتر ميلك بلبنان ما بيتلاقى بالسوبر ماركت، نحن بنعمله بالبيت. لكل كبايه حليب معلقه كبيره خل ابيض، بيعمل هيك الحليب مثل نوع من القشوه لما بنخلطه، يعني خلصت الباتر ميلك. ها هي طحين، كاكاو، سكر، بيكنج صودا وبيكنج باودر، ملح. بنزيد هلا البيضة، زيت، والباتر ميلك. نرجع نخلط. رشة زيت أو زبدة. نرجع بنحط بيكنج شيت، بنلزقها مظبوط. انا شايفهم ناقصين، او لك نسيت شيء؟ نسيت حط مي. هالروسيت بدها نص كبايه مي سخنه. رح نزيدهم، ايه معلش سوري. يطلع شوكولا فلوفي كتير مثل كأنكم عم تاكلوا شوكولات فودج. الروسيت فيها نص كبايه مي سخنه، بتزيدوها بالاول انتم عم تخلطوا، نحن رح نعملها بالاخر قبل ما نفوت دغري على الفرن. طلع عبالي زيد ماي تاتش، عبالي رش قبل ما نفوت شوكليت شيبس. بيدوبوا ما بيدوبوا شو بيصير فيهم بعرف، انه بتخيلهم مثل الكوكيز بقلبهم هيك فاقعين بعد شوي. يلا 180 درجة على الفرن لنص ساعة. هيدا الكيك بده فروستينج كتير هين. فروستينج دوبنا الزبدة، بنحط سكر بودرة، نخلطها مزبوط مع الزبدة، بنزيد الكاكاو، وبنزيد لهم شوي شوي حليب تنطريهم، شوية فانيليا. هلا الحليب قد ايه بدكم الايسينج يكون رخو قد ايه بتحطوا، كل واحد مثل ما هو بده، بس بعتقد هيدي الكونسيستنسي منيحة بضلوا لازق الايسينج على الكيك. سو حطينا تقريبا معلقتين كبار حليب. على القد نص ساعة خبز مزبوط. ننطر ربع ساعة بسقع، تقدر نشيله من المولد بلا ما يخزق، بعدين بنحط عليه الشوكليت. هلا صرت بعمل هيك بتطلع ايدي جوا، شو بعمل؟
واو 12 ساعة بالبراد، طلع شو طلع. شيء اسود كتير، فيري مويست من جوا، مبين عم بيلمع قديش فينا نقول جوسي. هول شقف الشوكولا اللي حطيتهم يلي تسليت فيهم. طلعوا رح يعني يا حنة يا حنة. نزلوا تحت على الكعب، ديبوا نشفوا. يعني احسن من الشوكليت فودج. فيني اسميه مولتن شوكليت مع انه ما في شوكولا بدوب، ولا اروع من هيك. مش معقول، حديد شوكولا بالاخر، الجوسينس سبونجينس والقرشه تبع الشوكليت شيبس تحت. " 12/10. جود مورنينج، نهار جديد، نهار التنين. عم نصور. جود مورنينج، نهار التنين، ايستر مونداي او لاندي دو باك، اللي هو من بعد نهار الاحد. اكيد تنين بعد نهار الاحد. anyway، اليوم هالجمعه رح نعمل روسيتات اللي هي بتعلمكم كيف تخلصوا من كل شيء عندكم بالبراد. يعني شوكولا البيض يلي ما استعملناهم بعد، بقيه اللحمه اللي ما استعملناها، اللبن يلي يمكن رح تخلص منه بعد يومين. اذا بدكم وقفوا الهدر واستعملوا كل البقايا اللي عندكم اياهم بالبراد. منيحه فكره. Let's start. رح نبلش الجمعة بليمون كيك. مكوناتنا لليوم: الخلطة اللي حضرناها قبل شوي، طحين، ملح وبيكنج باودر، لبن يلي بقي عنا بالبراد من هالجمعة، سكر بودرة، حامض معصور طازة، كانولا اويل، 3 بيضات يلي بقيوا من بيض العيد هيدي الجمعة، حامض برش، وليمون اكستراكت او ليمون كونسنتريت. 175 بنحمل فرن، سكر، زدنا 3 بيضات على السكر وبنخلط على رواق باتجاه واحد. بنزيد معلقة صغيرة خلاصة الليمون، وهلا صار وقت اللبن. كيك كتير هين، بورسيونته صغيرة، ما بده مكنة، وهلا بتشوفوا قديش طيب. بزيد الطحين شوي شوي. بلش ياخذ الكونسستنسي المضبوطة واللون المضبوط. الديسير بده راوق وبده عضلات. هيدا سبور لليوم. قشر الحامض هو رح يعطي الطعمة والريحة كتير حلوة. اخر شيء بنحط الزيت. هيك بتكون خلصت خلطة جاتو الاساسية. بضل فيه الجليزنج اللي على الوجه. ها هي ريدي بفوت على الفرن. بكعب الجاتو دايما في ورقه بيكنج شيت. هيدي الورقه مدهنه بالزبده ملزقه بالكعب، بتخفف الجاتو انه يحترق او يسود بكعب المولد. وهلا بنسكب عليه. نبهر منه الهواء. 30 ل 40 دقيقه بالفرن على 175. الصوص ولا هي من هيك. مكونين: عنا سكر بودرة وعنا حامض. قطع نص ساعة. ناخذ الكير دون، بنشكه على الاخر ونتأكد انه ما في شيء من الجاتو عليه. استوى 100%. نطفي الفرن، نبلش بالجليزنج. وبنرجع على الجليزنج بعد نص ساعة. نص ساعة تقريبا بالفرن، 10 دقايق ريحة، سقع على الجاتو. هلا صار وقت الجليزنج اللي على الوجه. تاخدوها معلقة بالنص وبتبرموهم برم شوي شوي. انتبهتوا كيف عم يشربون؟ تما يطلع سبونج كيك، تيطلع كتير مويست، كتير فيه هيك، ما رح اقول مي بس انه منه ناشف تحت السنان. بدنا نشربه مزبوط
وين رايحه؟ هو باخر نقطة بحب شوفهم هيك بالاخر، انتم بتقرروا اذا بدكم ينزل على الاطراف او لا. يعطيه شكل. بالاخر بدنا نزينه، او بتاخذوا حامضه بتبرشوها عليها، سو بنستعمل قشره الحامض، او بتاخذوا حامضه بتقصوها ترانشات كثير صغار، او نحن اخذنا الكانديد ليمونز اللي عملناهم بالفيديو الثاني اللي بتشوفوا اللينك تبعه تحت، وراح استعمل شو عندي غراض منهم، يعني شويه حامض، شويه لوز، وحطهم هون بالنص تزين الجاتو. فوالا ليمون كيك هوم ميد سريع، اخذ معي ساعه وفيكم تعملوه بالبيت وتسلوا فيه. خلينا ندوق بعد شوي. هيدا هو الكيك، لازم يكون سبونجي من جوا. السكر اللي حطيناه على الوجه فيه قرشه خفيفه، يعني هيك انجأ نص ميله ولمعه حلوه، منه ناشف، وطعمة الحامض فيه بتاخد عقل. صارت بيخلص الغداء وبتحسوا بجوع هيك، بس مش حيلا جوع، الجوع تحلاية، وبتسألوا حالكم شو بدنا نتحلى بعد الظهر. عندي فكرة كتير هينة، بتجيبوا خبز وبتقلبوه على ديسير بياخد عقل، اسمه بان بيردو او فرنش توست. هوم ميد بان بيردو، اوكي بان بيردو او فرنش توست، هاو اتس دون. يلا ليتس دو ات. بدي اطيب بان بيردو. للبان بيردو منعوز بيض، حليب، رح ندوب الحليب هلا بالمي، لكل كباية مي بدنا تقريبا 3 معالق كبار حليب، فانيل، سكر اسمر، نحن عم نزيد كوكونات، بيكانز، بنانا، نوتيلا، وللي بيحب شوية رم. مكونات هينة والشغل سريع. قلتي لهم زبدة؟ نسيت. بنبلش ندوب الحليب بالمي، منزيد البيض والفانيل، حليب، بيضتين، فانيلا. نسكبهم بصحن يكون شوي غميق وعريض. هيدي كان لازم تفقش، بس بيضاتنا بلدية 100% صفارهم قاسي. ما صار شي ها. فكرة البان بيردو، بان يعني خبز، انكم تاخذوا الخبز تحطوه بقلب الحليب يشرب مزبوط، وبعدين يروح على النار. هيك رح نعمل. رح اخبركم ليش اخترعوا البان بيردو وكيف اخترعوها. كان في عائلة بقى عندهم خبز قديم وما بدهم يكبوه ايام جوع، فقرروا يعملوا منه ديسر. عملوا حطوا شوية بيض، شوية حليب، شوية سكر، وقلوهم بشوية زبدة على النار. عملوا شي كتير طيب وما كبوا الخبزة. سكر اسمر، بنقص 12 زبدة، بنحط شقفة زبدة، بنطرها تدوب مزبوط، وبنزيد لها شوية سكر اسمر. بنحط شوية سكر اسمر، ناخد الخبزة بنغمسها بالخلطة اللي عملناها، نحملها بهاي وعلى النار دغري. بعتقد اللون بيحكي، بعد في الريحة وبعد شوي طعمة. ريحة الزبدة والسكر والحليب كلهم سوا عم بيتسخنوا شوي شوي. عم نعمل موز كراميليزي.
من بعد ما يصيروا كراميليزي للي بده في يزيد شوية رام. رشة جوز الهند. ما راح اخبركم قديش طيبين، ما راح اخبركم طعمة السكر والبنانا الدايبة ذوبان، ما راح اخبركم الخبزة قديش طيبة. ديسير كتير هين، فيكم تستعملوا فيه كل فضلات الخبز اللي عندكم اياه بالبيت. تخيلوا بعد نوتيلا على الوجه، شوية جوز، شوية لوز. بهولي رح احط شوية عسل، واللي بقيوا بالشوكة بيكونوا أول لقمة. تخيل الخبزة كتير طرية، حليب روعة، سكر شوي، وبعدين عسل على الوجه. يعني كأنكم اخترعتوا كيك في ثواني. مش مين ما عمل صفوف عمل صفوف، وفيني اخبركم انه روسات الصفوف تبع خالتها لمرتي ما في منها اثنين بالعالم. خدوها من حدا برم كتير واكل صفوف كتير وبرم بكتير محلات حلو، بس هاي الروسات اوف ما لكم اكثر من هيك. انتوا جربوها واحكموا. صفوف هوم ميد سيكريت ريسيبي لاول مره بتتصور. يلا وراي. صار لي 5 سنين بجرب الا لخالتها تعطيني روسيتات، بس ما عم تقبل. هلا هيدي الايام على القد. طيب بس السؤال بينسال، ليش هالطنجره وليش هالطنجره المزيحه من هون؟ صينية. صح صينيه. ليش هالصينيه وهالصينيه المزيحه من هون؟ لانه هالصينيه هي صينيه الصفوف، بنستعملها بس هي ومش ما بنستعمل غيرها. الطحينه بقلب الصينيه على النار تعمل هذا الزيح. لما تنزعوا كل صوانيكم في وحده اكتبوا عليها صفوف. مكوناتنا لليوم: طحين، زيت، حليب، سكر، طحينة، مزهر، بيكنج باودر، عقدة صفراء وصنوبر. طحين، سكر، بيكنج باودر، عقدة صفراء. نخلط المكونات الناشفة أول شي. حليب كامل الدسم، مزهر والزيت. تعا خروط يا شاطر. هاي القميص بحبها، إذا صار لها شيء كله بكون حق عليك. من لون الصفوفات حياتك. معلم خلط. وبك شيء. شافة نابكن، طوطوة، شوية طحينة، ومنمرغها على كل الصينية. طحينة تما تلزق، فأهم شي ما نحط كتير تما تطعم. مع بنسى الأطراف من فوق. شدت بتذكرني من المفتقة البيروتية، إذا حدا منكم ضايق المفتقة البيروتية. فرد شقفة منا كريم ودغري على الطنجرة على الصينية. طالع مثل البستان انت وهالصينية. يلا على بعض. ايه يلي اكيدين منه انه 180 درجة، بس مش اكيدين من الوقت، فرح نحطها نبلش بنص ساعة وبنشوف شو بيصير. بدنا 40 دقيقة أكيدين من الوقت. إيه نسينا سنوبر. شو بدي اقول للناس؟ شو بدي اقول لهم؟ بيناتنا هلا ما في حدا غريب. سنوبر سيجنتشر ضروري بالاخر قبل ما نفوت على الفرن. هي أكلته المفضلة نعم. إذا زبطت معك
سبونجي، صفرة اكيد، طرية من جوا. نحن بنحب نسميه كيك عصفوف، ما بتعلق، منا ناشفة، very moist, very juicy. وبدكم بعد نتيجة بعد أحلى تعملوها دوبل السماكة. تاخذ العقل. قطع 24 ساعة، بعدهم very moist, very spongy, كتير خفيفة، ما نشفت أبداً. سكرها عظيم، مش معقول. حبيتوا الروسات؟ حبينا نرجع نعيدها، هالمرة ناخدها لدو نكست ليفل. تخيلتن اسمك شوي؟ حقكم شو حعمل. عن جد unbelievable. ما حدا بيعمل صفوف من بعد هول، ما حدا. قبل ما بلش جبت ينسون بيستعملوه للعرق بالبقاع، ينسون بيجيبوه من سوريا، طحنته مثل كأني عم بطحن، عم دقتهم وعم بغربله شوي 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 كرمال طلع منه البودرة. ريحة المطبخ بتاخد العقل، يا ريت فيكم تحسوا ريحة اليانسون قديش مهمة. عايزين شوية ينسون، انتو شطارتكم وين بتجيبون ما بعرف، واذا ما لقيتوا ينسون صغار مثل هولي غلوه شوي بمي واستعملوا الاسانس حطوها بقلب الطبخ. طيب نحن لازم نبلش. اجاني فكرة بالليل، ليش بدي اعمل بس وحدة؟ هيك تعمل ثلاثة، لما يكونوا ثلاثة صفر بحط وحدة بالنص لون اسود يلي هي قاعدة بس 3 صفوف او صفوف هالقد سميكة. ما اذا حدا مجربها قبل، نحن مش مجربينها قبل، نجرب سوا. بدنا 2 بورسيون تنعمل الصفوف العادية وبورسيون وحدة تنعمل صفوف بالدبس. الصفوف بدهم طحين، زيت، حليب، مزهر، اكيد واهم شيء العقدة الصفراء، بيكنج باودر وسكر. صفوف الدبس بدهم كمان طحين، زيت، حليب، سكر، شوية ينسون، اكيد بيكنج باودر، واهم شيء دبس الخروب وطني 100%. رح يعطي لون، رح يعطي طعمه، رح يعطي ريحه، منشان هيك خففنا شوي السكر. طحين، سكر، بيكنج باودر، والعقدة الصفراء. نخلط مكونات الناشفه. وحياة الله في أهضم من هيك. ليكو بعد ما غلط شيء. هو الجد تبعك غلط. بنزيد الحليب بالنص من جوا لبرا وينخلطوا مظبوط وما يعذبوا ويعجنوا. مزهر والزيت. منا كريم شوي هيك معجنة تعجين. عملنا دبل بورشن، رح نقسمها بالنص، تنحط نصها تحت نصها فوق. بهالوقت بخلط تاني مال طحين، سكر، بيكنج باودر، بنزيد اليانسون والحليب، الزيت. من بعد ما قسيت صار وقت الدبس. أنا شو مرتاحة اليوم؟ صينية صفوف ما عندنا غيرها بالبيت، ليش؟ لأنه مزيحة، وتما نزيح غيرها، تما ننزع غيرها، ما بنستعمل إلا هيدي. أكيد هلا صار وقت الطحينة، نمرغ طحينة على كل الصينية وعلى كل الأطراف تما يلزقوا. يلي عبالي جرب أعمله، حط أصفر تحت، أسود بالنص، أصفر فوق. رح تزبط، ما بعرف، رح ينخلطوا مع بعضهم، ما بعرف. بنبلش بنص الكمية على الكعب. تاني لاير بحطها بالنص وبرجع بمرقها من النص لبرا تجرب ما ينخلطوا ببعضهم. وهلا بالاخر بنخلص
بالصفوف العادية. بالشايفة الفوقانية رح زينه شوي باللونين تشوف شو بيعطي معنا. بنفوت هلا على الفرن. وين السنوبرات؟ وين السنوبرات؟ فينا سنوبرات. سنوبر بنفوت على الفرن 180 درجة مبدئيا 40 دقيقة. رح نجرب. أكتر. اسمك أسمك أكتر. سنوبر. ما تبخل علي. ما بتدخل مش طيب هالقد. على الفرن. رح احطه بالفرن على النص. رح ضوي الضوء تضلني قاشع من برا. اخر شيء برجع بضوي من فوق. اذا هلا ضويته بيقشط الجاتو. رح اعتبر انه اول نص ساعة برجع بشق عليه بعدين. وما لازم افتح كل شوي كرمال ما يمعس. يلا بنقشعه من هون وبننطرب. صدى بنص الطريق. عاطي لونين بس عبالي قصه واتخيل شو في جوا. عم بينفخ شوي شوي. ان شاء الله ما يكبوا برا. ساعة اللي بيهز هيك يعني بعده مي من جوا. بعد بده شوي. باك شي ثلث ساعة فرنا. اوكي. بطل عم بيلعب. We're good to go. شكله مثل الجاتو. لا قوي. ما تقولي لي. قوي. مستوي مظبوط من هون. خوي. بنسقعه نص ساعة وبنقص. صار وقت الحقيقة. سقع شوي. شو راح يطلع جوا ما بعرف، أول مرة بنعملها. حمص من فوق. واو. أنا ما بعرف كيف بدي أوصفكم إياه. عم تحكوا عن نوعين صفوف. دبس تحت. بعتقد الدبس لأنه تقيل غمقوا كلهم لتحت. الصفوف العادي اللي هو بعقدة صفرة طلعوا لفوق. very spongy. ريحتهم بتعقد. قرشة صغيرة من فوق. عن جد ما رأيكم أكثر من هيك. جربوه وأنت رح تعرف عن شو عم بحكي. عم بحكي عن شيء كتير خفيف من جوا. منه معلق منه معجن. مرتاح. روايح بتاخد العقل. قرشة من فوق كتير لذيذة. اوف. ماست تراي. ضروري.